واشياك مني يا ابن عمي وانا اخيك، والعمر يفنى والليالي سريعه، ما ظنك بتقطع من الغرس ساقيك، والعقل لابن ادم يسد الذريعه، والمال لا جابك فلا هو موديك، وكل يواجه في حياته صنيعه، لكن علي العار ماني بناسيك، ولا يفرقنا مقص الربيعه، واستغفر الله ما تناسى مباديك، يا نسل شيخ اهل الحصون المنيعه ويبشر بعزه، فالملاقى مخاويك منص الشيوخ العاصيه والمطيعه، واليوم وضح ما قفك وابد خافيك، واللي شرنا بالغلا منبيعه، من لك علينا حق فابشر ونرضيك في سلم بني ادم ونور الشريعه، وكاني على وصلك شفوق وراضي، وكاني على وصلك شفوق وناديك، ترى الوصل يبري جروح القطيعه.